في زحمة الأيام بنجري بنركض، وكل واحد شايل على قلبه حاجة. بس وسط كل ده بتكتشف إن أغلى حاجة في الدنيا مش الفلوس ولا الراحة الجسدية. أغلى حاجة فعلا هي راحة البال. مرات كتير بنستنى الظروف تتعدل، الناس تتغير، الدنيا تضحك لنا، بس الحقيقة مش كل حاجة بتتغير، ومش كل الناس بتفهمك، ومش كل موقف تقدر تشرحه أو تفسره. عشان كده مهم تتعلم تختار سلامك النفسي، مهم تبعد عن الضوضاء اللي بتسرق طاقتك، وتسكت الصوت اللي جواك دايما بيحاسبك أو بيقارنك. الدنيا مش سباق، ومفيش حد بياخد حاجة مش بتاعته، واللي ظاهر قدامك مش دايما الحقيقة. الناس بتضحك بس جواها وجع، الناس بتتصور بس ورا كل صورة قصص محدش يعرفها. صدقني، اللي ليك مش هيروح، واللي مش ليك هيتشال من طريقك بلطف من ربنا. فخليك بسيط، وحب نفسك، واختار السلام حتى لو ده معناه انك تبعد. في ناس وجودهم تعب، وفي ناس غيابهم راحة، وفي حاجات لو سبناها هنرتاح اكتر من اننا نتمسك بيها. الدنيا مش دايما حد، والمواقف بتعلمنا كتير، بس اهم درس ممكن تتعلمه انك تستحق تكون مرتاح حتى لو كل اللي حواليك مش فاهمك. عيش بهدوء وامشي على مهلك.